عاوز اقولك ان الكونكر بين ايديك وانت مش عارف تجيبه، فباذن الله في الفيديو ده هخليك تجيب الكونكر في خلال 12 ساعه بالظبط. والطريقه دي انا جربتها في حسابي وحساب واحد صاحبي، والحمد لله قدرت اجيب الكونكر 3 مرات، مرتين في حسابي ومره في حساب صاحبي. والحمد لله برضو قدرت اجيب الكونكر فعلا في اقل من 12 ساعه كمان. وما تفتكرش يعني ان انا كنت لعيب قوي، لا ده انا يعني مستواي على قدي، يعني انا بلعب ب 40 فريم، مستواي حرفيا على قدي. ولكن اللي خلاني اجيب الكونكر في خلال 12 ساعه بس هو سر واحد بس، ومش عايز اقولك ان السر ده لو انت طبقته في كل جيم اضمن لك في كل جيم بال50 وال60 نقطه، والله ده كلام بجد. فلو انت داخل الفيديو ده علشان خاطر تجيب الكونكر فعلا، يبقى انت دخلت في الفيديو الصح، ولازم تشوف الفيديو من اوله لاخره وتشوف كل حرف وكل نقطه هقولها في الفيديو، لان كل حرف اقوله في الفيديو ده مهم جدا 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 جدا. يعني مش عايز بقولك اللي هو يعني مهم جدا على الاخر بقى. بس من قبل ما نبدا في الفيديو ما تنساش تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وتذكر الله وتقول لا اله الا الله تحت في التعليقات. وما تنساش كمان اللايك والاشتراك علشان عاوزين نوصل 15000 مشترك قبل نهايه السنه. ويلا بينا نبدا في الفيديو. باذن الله الفيديو ده هيكون متقسم لنقط، كل نقطه مختلفه عن النقطه اللي قبلها، وخليك متابع لان في اي وقت هقولك السر اللي هو هيخليك تجيب نقط عاليه في كل جيم. فنبدا كده باول نصيحه معانا، وهي ايه هي اساسيات الكونكر، لان في ناس كتير جدا مش عارفه لسه الاساسيات. اكتريه الناس مفكره ان انت عشان تجيب الكونكر لازم تعدي بقى على المتفوق، المتفوق البارع، والمتفوق المسيطر، والموضوع مش محتاج الصعوبه دي كلها. الموضوع يا سيدي بيقولك اللي انت لما تكون على طول متفوق بس مبروك جبت كونكر. ما تقولش ليه، انت كده خلاص من اول ما جبت المتفوق مبروك عليك يا معلم الكونكر جالك. ولكن بشرط يا معلم لازم تكون متفوق وتكون كمان متصنف من ضمن ال 500 على السيرفر. فلما تخلص يا معلم المتطلب ده باذن الله اليوم اللي بعده على طول الفجر، يعني على طول الساعة 3 الفجر هتلاقي على طول يا معلم الكونكر جالك والفيديو بتاع الكونكر ظهرلك. تاني نقطة معانا في الفيديو بتاع النهاردة، وهو ايه هي احسن خريطة للتقييم وايه هو الوضع اللي هنلعب فيه. خلونا كده نبدأ الاول بالخريطة. اكترية الناس بتلعب في خريطة ايرانغل، وده طبعا اكبر غلط. لو انت يا معلم الطبقة بتاعتك اقل من العرش يبقى انت لازم فورا تلعب في خريطة ليفك، ولما تجيب العرش تبدأ يا معلم تخش ايرانغل وتقيم في ايرانغل عادي. لان انت لما بتكون الطبقة بتاعتك صغيرة او قليلة فالنقط عندك بتكون كبيرة في الخرايط اللي هي ما بتاخدش وقت، فتلعب يا معلم خريطة ليفك او نوسا، بس الافضل خريطة ليفك. فلما تجيب طبقة العرش هتلاقي طبعا ان الموضوع بقى صعب في ليفك، وهتضطر انك تلعب خريطة بتطول زي خريطة ايرانغل. وبالنسبة للوضع اللي انت هتلعب فيه فهي يا معلم الوضع ده حرفيا يعني ضيع ناس كتير جدا وهي بتقيم على الكونكر، لان انا شفت واحد فعلا قدام عيني كان خلاص فاضل له بينه وبين الكونكر 100 نقطة بالظبط، وللاسف فقد الامل لانه طبعا يعني بقى متفوق مسيطر 30 نجمة. انتوا متخيلين يعني خلاص بينه وبين الكونكر تكه، ولكن الموضوع بقى صعب جدا وللاسف فقد الامل ومعرفش يجيب الكونكر علشان هو من البدايه اختار الوضع ده غلط. مبدئيا بقى كده يا معلم فكك بقى من الناس اللي بتقعد تقولك العب منظور شخصي تالت او العب منظور شخص اول، لان الموضوع ده ما بيفرقش، وحرفيا انت يعني هما بيضيعوك مش بيخلوك تجيب كونكر نهائي، لان ده يا معلم بيعتمد حسب تعودك على المنظور. يعني انت لو بتعرف تلعب منظور شخص تالت يبقى خلاص قيم على منظور الشخص التالت. لو انت يا معلم من الاساس يعني متعود على منظور الشخص الاول فخلاص فكك من المنظور الشخص التالت وروح العب على منظور الشخص الاول. لان بالعقل كده واحد مثلا بيلعب منظور شخص تالت يبقى ازاي يروح يلعب منظور شخص اول؟ يعني هو هيبقى رايح حرفيا ناعمة، مش هيبقى عارف ده بيروح فين وده بيجي منين، يعني هيكون تايه حرفيا. فالافضل لك يا معلم انك تلعب على الحاجة اللي انت بتعرف تلعب بيها. وبالنسبة بقى يا معلم كده للناس اللي بتسأل تلعب دو ولا سولو ولا سكواد، من الاخر كده يا معلم تلخيص كده ايه على السريع، لو انت مكون معاك سكواد يبقى خلاص خش سكواد معاهم وقيموا انتوا الاربعة مع بعض. لو انت مش لاقي لك سكواد بص يعني من الاخر ما تجيبش سكواد عشوائي، من الاخر خدها نصيحه مني والله ما تقيمش مع سكواد عشوائي. انا حرفيا قيمت مره مع سكواد عشوائي في الالتيميت جابوا لي شلل، والله جابوا لي شلل وخلاص افقد الامل، وفي الاخر ما عرفش اجيب الكونكر. لان يا معلم السكواد العشوائي ده ما فيش حد عارف ده طريقه لعب التاني، ولا عارف ده بيلعب ازاي ولا ده بيلعب ازاي، فانتوا سكوادك عارفين لعبوا بعض، لعبتوا كتير رومات مع بعض، وصاحبك ده اللي جابك بوكسات
وده اللي جابك بالطاسه، وده اللي انت عارف بيجيب لك معرفش يعني. فانت كده يعني فاهم يعني. فلما انتوا تخشوا الجيم هتكونوا عارفين تحركات بعض، وبالتالي مش هتموتوا انتوا الاربعه مع بعض. فده هيديكوا امل كبير جدا انكم ما تموتوش وتحاولوا تاخدوا مركز عشان تجيبوا نقط عاليه. ولو انت برضه يا معلم مش معاك السكواد بتاعك زي ما انا قلت لك برضه اهوت، ما تلعبش مع سكواد عشوائي. شوف واحد صاحبك كده على الاقل والعبوا انت وهو دو. لو انت ما معاكش صحاب بقى خالص فللاسف لازم تلعب سولو. ولكن خدها نصيحه مني، عاوزك احسن تلعب سولو او تلعب دو، لان السكواد حرفيا في اول يوم الناس بتجيب فيه كونكر، انما في السولو وفي الدو الناس بتجيب كونكر بعد يومين او بعد 3 ايام. فالتقييم في السولو وفي الدو اسهل واحسن بكتير من التقييم في السكواد. النقطه اللي بعد كده يا معلم وهو ايه احسن سيرفر تلعب فيه. ومن هنا بقى يا معلم انا حرفيا شفت بقى كميه بقى رغي وتنطيط ملوش اي 60 في 70 لازمه، لان ده بيقول لك العب امريكا الشماليه، العب اوروبا ومعرفش ايه. الطريقه دي كانت بتنفع ايام زمان، انما دلوقتي خلاص الطريقه دي ما عادتش بتنفع. فالافضل يعني خليك العب على السيرفر اللي انت قاعد تلعب فيه. يعني انت لو امريكا شماليه خلاص قايم على امريكا شماليه، لو انت اوروبا فخلاص يا معلم العب في اوروبا، لو انت كذا العب في كذا، فما تغيرش السيرفر بتاعك. نيجي بقى دلوقتي يا معلم لاهم نقطه واللي الكل كان قاعد ومستني النقطه دي، وهي يا معلم ايه سر النقط العاليه اللي بتخليك تجيب بال60 وبال50 نقطه. وفي الحقيقه برضه يا معلم انا شفت حرفيا كميه كدب على الموضوع ده، يا لهوي على الكدب. يعني الناس بيقولوا لك اطلع بره الزون وخليك بره الزون وبس، مبروك عليك بقى يا معلم 60 نقطه مره واحده. طب يعني انت يا حبيبي انت بره الزون، يعني انت بتعمل انت كده بتسلب انت، يعني انت عمال تبوظ في التقييم بتاعك يعني انت لو عايز تظبطه لا انت بتبوظه اكتر. فخدها قاعده كده من دلوقتي، اوعى تلمس الزون، اوعى تخرج بره الزون. لو الزون لمستك مبروك سالب على طول. حتى برضه انت برضه لو معاك كيلات برضه ومركز بس الزون لمستك فهتسلب برضه، يعني هتسلب. انا مش قصدي يعني ان انت هتسلب يعني بالسالب 20 وبالسالب 30، لا انا قصدي يعني اللي انت مش يعني انت بدل ما تجيب مثلا 50 نقطه هتجيب مثلا 30 نقطه. طب ما انت كده ضيعت 20 نقطه من ايدك. عرفت بقى ليه؟ والمشكله برضه يا معلم اللي انت يعني بتقيم على الكونكر وانت اساسا مش عارف ازاي النقط دي بتتحسب او ازاي النقط دي بتجيلك. بص كده يا سيدي عشان تضمن بس كل جيم بال50 وال60 نقطه زي ما انا وعدتك في اول الفيديو. النقط يا معلم بتتحسب لك على 3 عوامل او 4 عوامل. اول عامل معانا وهو التقييم بتاعك او الكيدي في الجيم. كل جيم بيكون ليه كيدي معين، كل جيم الكيدي ده بيتحسب على 3 حاجات: جبت كام كلاية في الجيم، طب عشت قد ايه في الجيم، طب خدت المركز الكام. الكيدي ده يا معلم بيتحسب بقى على ال3 اسئلة دولت. فلو انت معاك كيلات كويسة وعشت في الجيم وكسبت كمان الجيم فالكيدي ده هيكون عالي بقى، هيكون معدي ال20 بقى وال15 وكده. فهتخرج هتلاقي كمية نقط بص يعني بالعبيط. فده يا معلم اللي خلاني اجيب الكونكر لصاحبي خلال 12 ساعة بس. لكن بقى مش عشان انا قلت لك تروح تجيب كيلات فيعني تروح تنزل المدينة تموت تروح سكول، لا يا حبيبي انت كده رايح تدمر التقييم بتاعك مش بتزوده. ايه افضل طريقة يا معلم تجيب النقط؟ اللي انت يعني ما تجيبش كيلات خالص، الكيلات دي تجيبها في اخر الجيم. اهم حاجة في اول الجيم تركز بس على اللي انت ما تموتش، وفي اخر الجيم فايت براحتك. ليه بقى؟ بحيث لو انت مت يعني تكون واخد مركز كويس وبالتالي ما تسلبش رقم كبير. لان كده خدها نصيحة وخليك فاكر الكلام ده علشان ما تندمش. لو انت سلبت نقط هتيأس ومش هتجيب الكونكر. فافضل لك يعني 90% من الجيم اللي انت بتلعبها تكون موجب، ما يبقاش سالب نهائي. وده كده يا معلم كان كل حاجة عن ازاي النقط دي بتتحسب وازاي بتجيب نقط عالية في كل جيم. نيجي بقى دلوقتي لاخر حاجة وهو ازاي تلعب او ايه طريقة اللعب اللي انت هتلعب عليها. عاوزك كده يا معلم اول ما تنزل على طول تروح على المدينة، لان طبعا اللعبة مدياك يعني عودتين: عودة في المدينة وعودة لما تموت صاحبك يصحيك. فيا معلم كده اول ما تنزل روح للمدينة، امسك لك سلاحين وكمبر في المدينة. تمام كمبر، انا مش عايزك تبوش، روح المدينة وكمبر. واللي تشوفه يا معلم في المدينة تغفله، وبالتالي كده هتجيب كيلات بسهولة ويعني ببساطة شديدة جدا. لو مت في المدينة انزل بعيد عن خط الطيارة وابدأ كمبر ومشي مع اطراف الزون، وفي اخر الزون شوف بقى الناس اللي باقيالك بقى وابدأ ايه
فايتهم عادي بكل حاجه، وما تتوترش خالص لان التوتر ده هيوديك في 60 داهيه. ولو انت يا معلم في اول الجيم ودخلت فايت بالغلط ولو خسرت هتسلب في فايت الواد اللي قدامك ده عادي، او فايت اي حد قدامك عادي مهما كان قوته، وما تتوترش نهائي. لان انت والله لو بوت قسما بالله تقدر تجيب لاعب اقوى منك ب60 مرة. تاني حاجة معانا وتحدد قوتك فيه، يعني انت مثلا لو حريف مسافات بعيدة فما تفايتش من قريب ابدا، خليك احسن فايت من بعيد. طب لو انت بقى يا معلم ايمك بقى زبالة وكده بس حريف من قريب، يبقى خلاص احسن حاجة ليك انك تبوش، ولكن في اخر الجيم. تمام، انا بقولك في اخر الجيم، ما تبوشش في اول الجيم عشان بجد هتندم. طب لو انت بقى يا معلم ولا نافع في ده ولا نافع في ده، يعني انت ولا نافع ولا من قريب ولا من بعيد، يبقى لازم تختار اخر حل، واخر حل ده وهو انك تكمبر. وباذن الله لو الفيديو ده جاب دعم، واكتبوا تحت في التعليقات برضو، باذن الله هبقى انزل لكم فيديو كده لبعض الاماكن في خريطه ليفي وخريطه ارانغل كويسين جدا للكمبره، وهترفع نقطك بشكل كبير جدا. ولو استفدت برضه من الفيديو اتمنى انكم تضغطوا لايك وتشتركوا في القناه لو انتم مش مشتركين عشان يوصل 15000 قبل نهايه السنه دي باذن الله، وزي كمان يعني عشان الفيديو ده يتنشر لاكبر عدد من الناس، وبالتالي برضه يستفادوا زي ما انت استفدت. اشوفكم الفيديو الجاي ومع السلامه.